خوتنا ديروا ال box box. خاوتي double. اوه افضل، الله يحفظك يا افضل، الله يحفظك افضل، الله يحفظك. يلا يلا حمزة نحلوا ال dossier، نحلوا، خليه ابراهيم امسح الكاميرا، امسح. محمد الله يحفظك الشاوي العزيز الغالي، الله يعزك يا محمد. ابدال العز المتالي. خوتنا كاع الله يحفظكم، كاع اللي كبسونا والله شكرا. الله يبارك فيكم، ربي يحفظكم ان شاء الله. بيبا حبيبي بيلاس امين، الله يحفظكم. قاسم ابراهيم ما بغاش يبرح علينا، هذا اللي جحفني هذا العدو. شكرا فاتي والله. bon السلام عليكم. خليت شوية. وعليكم السلام. اليوم صاحبي اليوم سموك تفرح لي حمزة، راه النعنوع زعف النعنوع. فرح لي ان شاء الله. هذه dédicace من عندي ومن عند النعنوع وناس سيدي علي وناس النعيميه، ونقول لك ربي يحفظك وتحية كاع الناس النعيميه خاوتنا، وربي يحفظك ان شاء الله خويا النعنوع. dédicace ليك 45 ولاية، ربي يحفظكم ان شاء الله، و dédicace ليكم وتحياتنا النعنوع، ونقول لك ربي يحفظك ان شاء الله، و dédicace ليك وتحياتنا كاع الناس سيدي علي خويا النعنوع. انا خويا وعزيز عليا، انا بغيت نموت عليك. الخميس الجاي ان شاء الله راك معروض عندي l'anniversaire ان شاء الله. حمزة ماذا بك انت خويا، دير لهم نداء وربي يحفظك حمزة وبارك الله فيك. خوتي السلام عليكم. خوتي الخميس الجاي ça veut dire 45 مارس، ماذا بكم تحضروا مع ابراهيم خويا نهار ال 45. ماشي 45 مارس، ماشي 45 مارس حمزة الجاجه. الخميس شحال نكونوا؟ الخميس الجاي 61 جوان. اللي راه باغي يجي عنده مرحبا بكم، ماشي باغي يجي. شحال نكونوا ابراهيم؟ ذكروا شحال نكونوا بلينك؟ نكونوا 61 نيشان 61 جوان، 61 خاوتي بقوة. السمانه الجاية الخميس نكونوا 61 جوان. مرحبا بكم كاع، مرحبا بكم. و les cadeaux ابراهيم، les cadeaux اللي بيعطي الدراهم يعطي الدراهم، اللي بيجيب صابون يجيب صابون، كلهم ابراهيم شي يجيبوا. الخريدي ما كاش. قول لهم ابراهيم دير نداء هكا باش ما يجوا يديهم خرقه. واه هضر معاهم. هاي صاحبي. واش من عام نكونوا الخميس الجاي؟ واش من عام ابراهيم بلينك؟ واش من عام نكونوا؟ ça fait plaisir كاع خاوتنا. شفت لي حمزة؟ واش من عام نكونوا الخميس الجاي؟ ابراهيم راك مخرطها اليوم. اللي مخرطها اليوم ونعم. مصباح تدمر، مصباح تدمر. اي مطلق طاكوس، مطلق الجي، مطلق كوكو، مطلق لاتاي، مطلق الفروم. خلي شوف. خلي يرقد ينازع. ابراهيم ما سمعتش والله لا سهلة. ابراهيم لا قلب الكاس، اقلع كاسكيطه، اقلع تشوف كاسكيطه. جاتو دروك بلينك. اي غدوه خليه يهدر وحده بلينك، خليه يهدر وحده. اخي النعنوع. واه اخي النعنوع. واه في حياتك الصلميه، في حياتك الصلميه. نعم. او الدولة تفكراتك دات لك شهرية ولا املا عمله ولا املا؟ لا. ها؟ او المحنة، طاوني المحنة. واه عطاوني المحنة. والله ما سمعتك. عطاوني المحنة. عطاوك المحنة؟ يا ولي المحنة ماشي المحنة. ميمحه الميمحه. قال لك المحنة حمزة. هاي حمزة السبع هذا راه محن. حولك بيبا. يقول لي الميمحه، est-ce que عطاوك المنحة ام نعم ام لا؟ عطاوني المنحة. شحال راك تقدر في الشهر اخي النعنوع؟ 7 ملايين في الشهر. او واه او واه. انت خدمت عند القوار بكري ولا؟ واه لا ما خدمتش. اخي النعنوع بغيت نسالك سؤال. واه تفضل. في وقت المجاهدين انت وين كنت؟ كنت في الثورة. شحال خدمت من عام في الثورة؟ 24 عام. 24 عام صح. اخي النعنوع، نهار حمزة سيدمو، نهار اللي كان يحارب في وقت الثورة، انت كنت معاه؟ واه كنت معاه، كنت حاضر. شحال حاربت من يوم؟ 24 عام. هي اجابه صحيحه. ما يحسينيش مليح، ما يحسينيش مليح. وربي يحفظك، اجابه صحيحه. زميلي ابراهيم. اجابه صحيحه. اليك الخط اخي حمزة. ماذا تبشر الامطار مبشرة اليوم الاحد ولا اليوم الاثنين؟ انت ان اعطينا النقطة منه، تفضل. انت لك كاع الا بغيت. درك انا والله ما راني عارف، ما فهمتش السؤال، عاود لي الجواب. ماذا تبشر الامطار الغزيرة اليوم الاحد ولا اليوم الاثنين ولا اليوم الثلاثاء؟ اعطينا. انا والله ما نعرف الاحوال الجوية ابراهيم، سقسيني سقسي بلينك في السؤال، حنا نعرف الثورة برك. هضرنا على الثورة ابراهيم، احكي لنا est-ce que كان. لا اعطينا غير نقطة صغيرة على النو حمزة، لا الا بغيت ربي. انا ماذا نبشر عن النو؟ هي عندما تكون الرعد والغيوم تعرف بلي النو كاينه. اما اجابه خاطئه، اجابه خاطئه، اجابه خاطئه. اسكت انت كنت تهضر على فرنسا ضروري. لا تهضر يا النعنوع، لا تهضر. انا راني نسال فيه، اسكت الى كان غلط النعنوع. تفضل اخي. من غلط فيك، اسكت. هي عندما تكون الامطار وتصب الشتاء، اما اذا ما كانتش الحملة الشتاء ما تجيش. في هذا الخصوص يكون الرعد، ولا ما كانتش كاينه العظلم باينة باللي الشمس راهي طالعه. اما في الشتاء، اما في الخريف، اما في الربيع. وهذا بالخصوص في ايام الشتاء والرياح وصلحت النوادر عاصفة. اجابه خاطئه ابراهيم. على خاطئه انت فين كنت بياع في فرنسا، كاش ما جبت دروك دخلت في حياتك، انت فين كنت بياع وسقساك على الثورة وما بغيتش انا نهدر. الاجابة احنا ماشي بكري، mais كنت تسيب الكلب يتمرغ تقول لي النور جاية غدوه. اجابه خاطئه. ما تسيب الغرابي قاقي تقول انه كاينه. اجابه خاطئه. ابراهيم وين الاجابة الصحيحة؟ اجابه حمزة سيدمو، اجابه صحيحه. ربي يحفظك حمزة سيدمو. ابراهيم سالهم على الاسئلة. ابراهيم انت شفت كل شيء، ماذا بك تخلطها مع خونا حمزة، معنا نديروا مكالمة هاتفيه وصايب. يلا تفضل. تفضل سي ابراهيم. حمزة احنا وقت الثورة كنا نجرو كيما هكا، نجرو ايا وطحنا في وسط الجبل، ايا ويوكو علينا l'armée، ايا قلعنا السترياس كيما هكا ونقزو طحنا في وسط الحجرة ونطيح والرمله، خزرنا تحت ال potager، ايا انا وحمزة سيدمو وبلينك قلب كيما هكا، قلب السلاح ورايح يجري، يقول لهم l'armée راهم جايين، l'armée راهم جايين، l'armée راهم جايين. خفنا على رواحنا حمزة. زعما هو اللي كان حركي. هاو حنا بكري في وقت وكان معنا النعنوع فاني، النعنوع كان داخل معنا في وقت l'armée. ايوا النعنوع خزن تحت الفلوكه، ما يخاف لا يقربوه، دار الباش خزن تحت الفلوكه. ايوا جاو l'armée ضربوه بالساتريات للظهر، ويسمعنا العياط، تسمعنا النعنوع يزقي، ايوا وطاحوا فوق النعنوع، تمصاوي من الدولة. اسمح لي نقاطعك زميلي ابراهيم باش نفهم المشاهدين وفهم النعنوع. النعنوع انت ما تحسيش في وقت الحرب كان ابراهيم خويا كان بصحته، وكان كان كان هو القائد تاعنا وكان قوي. ابراهيم شحال كانت فيك من متر اثناء الحرب؟ شحال كانت فيك من متر؟ 40 متر. الله يبارك. كان من السلالة تاع فرعون، هو غير هنا يشرب كيشرب صغار للاسف. والله راح الحرب راحوا له ذوك الماتر كيشرب الماء صغار. واه. والله العظيم. ايه واش تبي يدير؟ الحرب واعرة، اول حرب قال لك الحرب تدي منك النص. واه واه. شحال باقي فيك ابراهيم دروك؟ شحال باقي فيك من متر؟ شحال حمزة؟ شحال باقي فيك دروك كي استقلينا؟ باقي فيا 9 متر دروك حمزة. واه شت الحرب ذوبك. واه. ها نقص الحرب، نقص منه الحرب، نقص منك النص. معايا اثناء الثورة كيما راه يقول لك 40 متر، كانت عندنا سكنه décapotable يدخل سكنه cabriolet parce que يتوشي الفوق وكاع، داروا له سكنه كابريولي، زوج ديار بالسحين كابريولي. واه ليشان واه. نحاس يا ابراهيم نحاس. كيف شحال كان فيك ميزان؟ كان في 19 كيلو ميزان. هاي 40 متر و19 كيلو. والله لا نقول لك انا كيما راه يخبر بك. كان يوزن واه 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 ليشان كان يوزن. واه 19 كيلو، 19 كيلو. اسمع العشية. لا 19 كيلو. صباح كان صباح فارغ. ابراهيم مشارجي شحال كان فيك مور الفطور؟ كي تشارجي شحال يكون فيك؟ شاي تشارجي مور الفطور شحال تولي توزن؟ 9 كيلو. الله يبارك. واش من عام؟ العام الساعة واش من عام؟ شاي العام شحال كنا في العام؟ كنا 20 عام. كنا بكري في ساعة الثورة ندو الماكلة للمجاهدين في الكار تاع بوعقادة. واه راني عاقل كنت معاكم. هاي يا ابراهيم، تبغي يحلف لك؟ يحلف. ليشان حلف له ابراهيم واش داير عليك؟ ما كانش معنا. ابنا نعتذر تورك وتورو ولا ربي. ما كانش حاضر هو. ابراهيم احكي له. شوف لي حمزة، احكي له تما واش من عام كنا كيما زيرت الحرب علينا وهربت انا وياك وخزنا تحت البوطاجي، هذيك واش من عام؟ والله لا بالك راهي فيها عندها واحد 500 عام هكذاك. هي هكذاك. واه هكذاك. هي من ذوك الوقت تاع اللي كانوا يجيبوا les arcades، كانوا يجي يصنعوا les cuisines، كانوا يصنعوا الجريكات بالبلاستيك، كانوا يصنعوا الحية هذيك. احكي لنا كيما خزنا ابراهيم تحت البوطاجي، انا ما نتذكرش مليح كيما كان يهدر مع الوقت. خزنا تحت البوطاجي حمزة، والنعنوع خزن تحت الفلوكه، والبني كان جاي يجري وروح بدا السلاح وجاي يجري، ولا يقولوا حاصنين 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 حاصنين. وضربوا الفلوكه. كان لابس. ها؟ سقسي شكا كان لابس، الا راه عاقل ولا مش راه عاقل، سقسي شكا كان لابس. شكون هو؟ الجلابه، غير الجلابه كانوا يلبسوا بكري غير الجلابه، هو كان يلبس غير الجلابه على اللحم بعد تلقى يجري. كانوا يلبسوا غير الجلابه على اللحم. واه ابراهيم كيما خزنات البوطاجي وبداو فرنسا فايتين، كيفاه قال له بالفرنسي؟ كيفاه قال لهم بالفرنسي؟ هيا dégage فوت منا، dégage، هيا dégage كيما هكا. بعد شافوا ابراهيم هما الاول جبدوه من تحت البوطاجي. واه لا جبدوه بالحفا مسكين ابراهيم، داوه عذبوه مسكين. لا العظيم ما داروا له تريسينتي لا والو. هذاك هذاك الشاف تاعهم قال لهم هذا ما ديرولوش تريسينتي، قال لهم هذا عذبوه خلوه غير نص، قال لهم خلوه غير نص نهار بلا ماكله يقر وحده. واه وبالفعل خلاوه نص نهار. بارطاجي الجولة حمزة. خلاوه نص نهار بلا ماكله، حكى لهم كلش. واه ليشان واه. نحاس يا ابراهيم، نحاس كيما داروا، قال لهم هذا ما ديروا لا الصابون لا والو، قال لهم هذا تجوعوه نص نهار. يا حمزة وقت التسعينات حنا كنا نتمشاو بالحفا، كنا نديرو الصنادق تاع البلاستيك بكري، ايا وكنا نجرو وقت الحرب. ابراهيم واه حق انت واش من عام استشهدت فيه؟ في 590. 590 استشهدته بالجبل. حمزة بكري من كنا بكري تعقل كانوا يديروا الفول والقرناع وكاع. واه كانوا يخدموا الفول والقرناع. قلنا التكباس. حاسي كيما كنا مع المجاهدين وصبنا عمي عمر معاهم. اي هلا بليك خويا حاج بلادي. تخشي يا عمي عمر، تخشي كيما الواحد قال له بيا كاينه كاراتيكا. اسمع اي نعنع تقسيه كيما سبنا عمي عمر، في التسلاح وقاعد كينيا، قول له يحكي لك عليها في الجبل الفوق. احكي لنا عليها ابراهيم كيما تلاقيتوا بعمي عمر في السلاح في الجبل. واحد دخل تلاقينا بعمي عمر ماريو، واحد خطر تلاقينا بعمي عمر ماريو. شوف عمي عمر ماريو جايب هذيك ال combat، رافد السلاح كيما هكا ورافد الساترياس، ايوا رافد ال combat كيما هكا، رافدين كيما هكا، وعمر ماريو وجاي يجري، خفنا منه ويضرب هذيك الجيريكا بكراعو، كان قبيح بكري، كان صعيب، هاو كان صعيب هو يضرب هذيك الجيريكا بكراعو. ونقول لك حاجة حمزة خويا، تعرف كي ديك الجيريكا كي دار الهول، شحال كانت فيه من متر عمي عمر؟ هو ما كان جايب روحو، 19 متر. 19 كان قل منك، كان قصير عليك. اي مش داروا لها اليوم. لا راحوا جابوا له كل برجي حطوا له عند الحانوت. مش حمزة زين، مش راه يتفرج، تحية لعمي عمر، grande dédicace لعمي عمر. انا كنت داير عمي عمر، بارك الله فيك عمي عمر، الله يحفظك عمي عمر. مرحبا بك عندنا في ال live عمي عمر. انا خاطيني ابراهيم هو اللي راه يهدر، ابراهيم هو اللي يهدر. الله يحفظك عمي عمر، بارك الله فيك تا وسليم وليدك، ونتمنى لك ان شاء الله عمره مقبولة ان شاء الله. داروا لنا قول لهم داروا لنا درنا box من ربي يحفظك، ربي يحفظك الشاوي. ال box ربي يحفظك الشاوي، ال box محمد الشاوي دار لنا ال box. ربي يحفظك محمد الشاوي، ربي يحفظك خويا. لا هو ما حي نعنع اغلبنا، هيا خوتنا زيرو زيرو زيرو، هي روحوا شروا لنا box، حنا ثاني انا محقورين. علاه كنت مربي جرو ابراهيم كان مربي جرو. شكون؟ عماد خويا، مين تقول لي طلع ما عجبناكش يا عماد؟ انت كنت مربي جرو ابراهيم؟ لا قاسه الشيباني. صح، خاصني جرو ولا بالك. يا زوزة نوض ابراهيم، نوض رانا غالبين، نوض يا زوزة الله يحفظك، نوض ابراهيم، نوض النعناع، تبريحة راه اللي عندي اللي عند حمزة في دمو تبريحة ويفيدها. كونترا ابراهيم بني، كونترا ابراهيم بني. بالميكرو ابراهيم، بالميكرو تبرح بالميكرو، تبرح بالميكرو، خلي بالميكرو. بلين كيقول له قعد تبرح بالميكرو كيما راك، بالميكرو باش ما يبانش حمزة مش يبان وجهه. هذا هي قصتنا يدير لنا دوره. الحمد لله تميم، الحمد لله. Yeah. هذه تبريحه حمزة سيدمو وتبريحه امينيار، تبريحه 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 تبريحه، وان شاء الله ربي يحفظك مينا، ربي يحفظك اختي، ربي يحفظك. وهذه تبريحه راهي من عند حمزة سيدمو، وربي يفرحك ان شاء الله، و dédicace ليك، وراهي من عند النعنوع، راهي من عند بلينك، راهي من عند كاع en général. ربي يحفظك حمزة سيدمو، وربي يفرحكم ان شاء الله، وربي يكثر علينا الدراهم بلا وقت، وربي يفرحكم ان شاء الله. و dédicace ليك حمزة سيدمو، وربي يفرحك ان شاء الله، وراك رابح ان شاء الله. وتحية هذه من عند النعنوع ومن عند بلينك، وربي يحفظكم ان شاء الله. صح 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 ابراهيم صح. ومحمد الشاوي، ومحمد الشاوي وكاع ابدال الزقزوق، ابدال وزقزوق. هذه تبريحتكم، ومن عند ثاني من عند زاريغو محمد الشاوي، من عند زاريغو، ومن عند سمير روسي، ومن عند كاع en général. تبريحه خاصة من عند زاريغو، من عند سمير روسي، ومن عند حمزة سيدمو، ومن محمد الشاوي، محمد الشاوي، ومن عند خاوتنا كاع اللي يبغونا وكاع اللي يحبونا. هذه dédicace 45 ولاية اللي راهي تشوف فينا، تبريحه من عندكم، ربي يحفظكم ان شاء الله. اسمع اسمع، محمد الشاوي ما براتش عليه، محمد الشاوي كان يدعم فيك. مع ورده ورده عطونا ورده محمد الشاوي، هذه خاصة ليك، ربي يحفظك. contre على ولاد البيشان، contre على ولاد البيشان ان شاء الله، وراك رابح، وان شاء الله نقول لك محمد الشاوي من عندك، من عند ابراهيم زكروت العالمية، وتبريحه ليك. شحال راهي هنايا؟ 10 ملايين، 100000 راهي هنا. تبريحه من عند محمد شاوي، ربي يحفظك محمد شاوي، وكاع en général، وربي يحفظك محمد شاوي، و dédicace ليك، وراك رابح ان شاء الله. البيشان في خمسة. صحة صحة ابراهيم صحة، الله يسلمك يا سي، ربي يحفظك. حمزة في خاطر بلينك، وفي خاطر سيدمو، وفي خاطر النعنوع، وربي يحفظكم ان شاء الله. تحية الناس كيف دا. الله عليك، يلا تكبير جماعة، تكبير. box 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 box، قول لهم ابراهيم box box حوتي box. بس عنابه، تحية لكم. لا تصوتوا، ريقل ريقل خونا ريقل. هيا هيا وراك، هيا وراك الشاوي، وراك صالح. على خير. نقولوا على ترقد كتفك هو. حلوا الملف، حلوا الملف. ما تكبس حبستو. برح برح. سحب ابراهيم سحب. اغنية مليحة ابراهيم، اغنية مليحة هذه. والله لك شبه هو. فيمو. بكري هذه يا ابراهيم 1800. محمد الله يحفظك. انت تغلب ابراهيم سكروطه، راك مريض انت تغلب سكروطه النعنوع، راك مريض. Grande dédicace ناس غيليزان. ولد زنزانة ضربت في غيليزان، حبك. ها؟ قال لك زنزانة ضربت في غيليزان، الله اعلم. Commentaire. قرنا غير الخبر اللي ظرف كاع مصباح هما يكتبوا لك هذا ما قريت هذا ما تعلمت. يعني ناس غليزان، ناس ما ترهيش، ناس ما ترهيش، ربي يحفظكم ناس غليزان. الله يجيب الخير والله. تعال فيمو. خوتنا السلام عليكم. حبس الغناء حمزة، حبس الغناء فيكم، حبس الغناء فيكم، قول لها بليجي حبس الغناء. حمزة قال لك حبس زكروت، قال لك حبس. مهمومه معمر هذا كنت تجيبوا له. حبس الغناء دقيقة. نعم زكريا. شو كاين؟ هرجعك شوف. دير installation تاعك برا. حاجة راقد. انيو الله يحفظك. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم على اشرف المرسلين. بعد خاوتنا نترحموا على المرحومين خاوتنا اللي ماتوا، نترحموا عليهم. كل واحد يحطنا في ولاية مستغانم وكاين ثاني في ولاية الباقير. نقول لهم ربي يرحمكم وان شاء الله، نقول لهم ربي يرحمهم وربي يوسع عليهم. انا ما عرفتش خليني نترحموا على كاع المرحومين اللي ماتوا مساكين. نقول لهم ربي يرحمكم وربي يوسع عليكم ان شاء الله. نقول لكم ربي يرحمهم وربي يصبر والديهم وربي شكون هادو اللي ماتوا؟ وربي يصبر اهلهم، ونقول لكم ربي يرحمهم ان شاء الله. وان شاء الله نقول لكم الاهل راه في الجنة ان شاء الله، وكاع اللي مات ربي يرحمه. شكون هذو ابراهيم اللي ماتوا؟ ان شاء الله. الزلزال خوتي السلام عليكم. شنو الزلزال؟ وين واش من الزلزال؟ شكون اللي ماتوا ابراهيم؟ كان اللي ماتوا بالكورونا مساكين بوفيد. هي تاع كورونا خلعتني. تاع كورونا واو. فاني عندنا ربي يرحمهم، ربي دوار باكر فاني مات اليوم مسكين. وربي يرحمها خوتنا واحد جارنا كان ربي يرحمه بالسهل. ماتوا بزاف والله، ماتوا بزاف. même تاع الخوليرا، même تاع الخوليرا دوك تاع 86 و 87 والله ماتوا خير ربي في وقتها. خوليرا ريح نصف. والله لا خوتي راكم تشوفوا حمزة، راكم تشوفوا زكروت قلبه حنين والله لا يخمم فيهم والله. والله لا كيما كنهضروا في ملف تاع المساعدات ابراهيم خويا والله لا تعجبني والله لا ليشان. كاين زلزال، كاين الزلزال هذه الايامات والله. شو قلت لي؟ يحفظك حبيبي. ذاك الوطن الله بيسقسيك مالك غير تشوف هكاك على كتافك مالك. الجن تاعك الجن العاشق. واه غير هاك غير هاك. والله نحلوا ملف حمزة، والله ماذا بين نحلوا ملف تاع المساعدات نعاونوا الناس ونخلوا ابراهيم هو يهضر ويتكفل، parce que هو يعرف يقدم حمزة، يعرف يخدم الصحافي. والله هضر ابراهيم خويا، هضر خويا، اطلب اهدر ابراهيم اهدر. والله راني متاثر، والله انا مساكين، والله لا يشوفوني حمزة. كاين ناس ما راهيش تاكل حمزة، الناس ما راهيش تاكل، الناس ما راهيش تشرب حمزة، الناس ما راهيش عايشه. واه ماش لاحقة، الناس ماش لاحقة. والله لا ابراهيم حنين. كاين واحد حمزة، كاين والله واحد طوله ما يسعاها مسكين من العشعاشه. والله طوله ما يسعاها، راه في 5 سنين تحت الطولة والله ما بغى يعاون. ابراهيم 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 ابراهيم، انا ندير عليك بعض الاجوبة بعض الاسئلة وانت تجاوبني ابراهيم بصفتك. رانا باغي نديروك maire ان شاء الله، نعطي لك واحد الاسعار، الاسعار تاع الصوالح شحال دير السومه تاعهم وانت تجاوبني، d'accord؟ هاكا السؤال شباب في محل نعنوع وتبع خويا نعنوع، اسكت ما تقاطعناش. ابراهيم واه واه ابراهيم انت لو كان يعني ان شاء الله ينتخبوك ان شاء الله العام المقبل ان شاء الله في 2060 ويفوتوا عليك الناس بقوة. ابراهيم شحال دير العدس السومه تاعو الكيلو، شحال يدير العدس الكيلو؟ جات شوية دقيقة. دير الميكرو خاوتي نقبضوا بعض الاسعار باش تعرفوا رواحكم على من راكم رايحين تفوتوا، ماهيش حاجة سهلة هذه، مهمة ومهمة الجميع. تاع المدريدي ما تنقطعوش في الهضرة. اسمع خاوتي با تقبضوا السومه با تعرفوا رواحكم على من راكم رايحين تفوتوا، با الانسان يعرف روحه وين بيحط الاسعار تاع العدس والسكر. العدس الكيلو شحال؟ جاوبني بالحاجة، العدس شحال؟ العدس الكيلو نديرو 500، نديروه 500,000 الكيلو. بارك الله فيك. ها الميراوات، ها الميراوات. السكر شحال نديرو الكيلو ان شاء الله بربي؟ والسكر نطلعوا له الغرام تاعو 2 ملايين الكيلو. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء وليدي يا وليدي ربي كتف الثعابين. ما شاء الله. بعد الشخصية ثم معقولة ابراهيم الدراري اللي قاعدين نديرهم كل شهر نديرهم 3 ملايين prime تاع 3 ملايين. ابراهيم البتيه تاع الغاز شحال دير؟ تقبضها ان شاء الله. البتيه تاع الغاز شحال تولي دير؟ شاهي؟ قرعه تاع الغاز، البتيه تاع الغاز، قرعه تاع الغاز غادي حنايا كي نطبقوا القانون ونولي رئيس البلدية ان شاء الله. هذا الفصحى بعد الاشياء هذا الحية نقلعوها، ما يولي لا كاين قرعه تاع الغاز لا والو. يولو تولي نحفروا في الطريق، نولو ندخلوا ال tuyau، نكبروا ال tuyau تاع الغاز نديروه من تحت الارض، من حسيم السعود direct تحت الارض، نديرو station تاع الغاز، يولوا يشعلوا بالبطونه وصاي. بارك الله فيك. الشكاره تاع الحليب شحال تولي دير؟ الشكاره تاع السميد تاع الحليب 1,500,000 تاع السميد. والشكاره تاع الحليب شاهي؟ الشكاره تاع الحليب شحال تولي دير؟ والله ما سمعتك يا حمزة. الشكاره تاع الحليب، الشكاره تاع الحليب، ايه الشكاره تاع الحليب à peu près تولي 300,000. والشكاره تاع المرمز، الشكاره تاع المرمز تولي 400,000. الله يبارك ما شاء الله. كيما نقولوا ابراهيم نقولوا القرعة تاع الخمس شحال؟ هذا حمزة هذا الاشياء بهذا الضعف، بارك الله ابراهيم ضعف الاشياء حنا نولوا نقصوا على الناس ماشي نزيدوا. بارك الله فيك. لا راك منقص، راك منقص ابراهيم. العهده تاعك يعيش فيها غير طول العمر ما شاء الله. ورد لك والله ما شاء الله. ابراهيم شحال نروحوا لحمزة ونروحوا للسلاطه ونروحوا للبطاطا ونروحوا للطوماطيش ونروحوا للدنجال. الدنجال ال prime تاعو تولي 200,000 الكيلو. باطل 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 ما شاء الله باطل. ال prime تاع البطاطا شحال؟ ال prime تاع البطاطا تولي carré par exemple 200,000 كيلو. بارك الله. شحال راك معاود تقعد في العهده تاعك من العام؟ بنادم يعرف روحو واش. انا راني باقي لي 5 سنين ان شاء الله. وشحال تقعد؟ شحال تقعد وانت امير؟ ها؟ شحال تقعد وانت في الرئاسة؟ 5 سنين. الله يبارك. 5 سنين الله يبارك. نروح البيت تاع la mairie شي يخدم، شي تخدم ابراهيم ولا شي تخدم. انا كون نولي الرئيس البلدية نروح نشري بيت بول ونديره في الباركه تحت، نشريه بالدراهم، نشريه 4 مليون اورو، 5 مليون اورو. وانت في البلدية في la mairie في الكيشيات تاع النكاوي تخدم نساء ولا الرجالة؟ تاع النكاوي، النكاوي تخدم الرجالة ولا النساء؟ نخدم النساء والرجاله. مخلطين. par exemple كون توالي النعنوع ونجيبه يخدم عندي. والله لا نيشان باينة باينة. نجيبه حمزة السؤال ما سمعتش السؤال، قال لك غادي نشري كلب حاشا وحاشا المستمعين بيتبول ونديرها معايا. ابراهيم يجي عندك نديرها في ال parc تحت، نديرها في ال parc. ابراهيم 3000 اورو. ابراهيم يجي اورو. ابراهيم 6 مليون اورو كاع خلصاه بالدراهم. انا شحال خلصت يا هكا، انا شحال يدير لي في الشهر، شحال يدير لي في الشهر؟ ايوا خليه يهضر ما خليتوش يهضر. يجيك مواطن حنا نقول له ما طاكش على الخضر وما طاكش يشري، ويقول لك خدم لي شهادة وفاه، تخدمها له؟ نخدمها له normal. هو حي وتخدمها له بلا شهود. انا غادي العقلية كاع تنقلب حمزة خويا، العقلية تولي جديدة. شوف حمزة غادي ندير لهم car كبير متاع بوعقاده، يولي يديهم الجانيت، يولي يديهم لتمراست، يولي يديهم البسكره، يولي يديهم الارجي. غادي يتكل على روحه يقرب يعرف قيمة زكروطه شكون. بارك الله. ها خاوتي ها فوتو عليها، راكم تشوفوا الاسعار كما قال لك بعينيكم، ما راناش نكذبوا عليكم ولا راه غايب. راكم تشوفوا الاسعار في متناول الجميع. حمزة قول له ال projet تاعه اللي بيديره، يعني المحتوى تاعه في البلدية، يعني في la mairie يخدم est-ce que النساء. انا والله العظيم قبل ما تقولها لي انت قالها لي بام بام، ها هو اللي حاضر معنا بلين قالها لي، قال لي تانو مومو يديروك رئيس البلدية. كاينه منها ليش؟ والله لا قالها لي فمه. ابراهيم لو كان ما يبغوش يخدموا الوثائق للشعب العمال تاع البلدية، دخلهم الحبس ولا ما دخلهمش؟ انا الشخصية انا راني متمني، والله لاني متمنيها الشخصية ان شاء الله 5 سنين نولي رئيس البلدية ان شاء الله. خاوتي ابراهيم الناس بيفوتوا عليك، ماذا بهم يعرفوا المستوى الدراسي تاعك، قول لهم باللي قاري biologique وقاري علم الغبار. ابراهيم راه شوف لي حمزة، الناس الشعب راه يحوس يعرفك وين واصل القراية، ماذا بك ان شاء الله تتبين لهم المعتقدات. كما يقول لك حمزة انت، كما يقول لك تفوز يا نفوز، الا كانت عندي ولا عندك ولا عند واحد اخر، كما يقول لك تا واحد ما يقلع حالك. الا كانت عندي راي ليك، ولا كانت عند بلينك راي ليه، ولا كانت عند النعنوع راي ليه، ولا كانت عندك راي ليك، ولا كانت عندي راي ليا، تا واحد ما يقلع حالك. حمزة او كان عندي شعبية. اسمح لي خليني نشوف بلينك، ما علي خليني نشوف دقيقة. ابراهيم ماذا بك خبرني قفة رمضان. حسابك حمزة خويا، فاهمني رحماني، الله يعزك رحماني، الله ينورك. الجيش الوطني كامل يعرفني، الدرك الوطني كامل يعرفني كاع. ميرسي رحماني، ميرسي. يكونوا معايا. ابراهيم ماذا بك تخبر المواطنين قفة رمضان واش راك رايح دير لهم فيها؟ قفة رمضان الخضرة قسما بالله الا شريتها من ال marché، واللي ما عندوش باش يطيب في رمضان كلها يدي خضرته. قول لي شو شتا فيها وانا راني نقول لهم، قول لي شتا فيها في الاول كاع. وغادي تعرف شنو ندير لهم حمزة. قول لي شتا كاين في القفه ابراهيم. ال parc هذاك ال parc النقية. ابراهيم خلينا نشوف ال parc. ابراهيم تجيب الكوامن من روسيا، كوامن من اسبانيا، كوامن من دبي، كوامن من ابراهيم، كوامن من سوريا، كوامن من مصر. غير الماركة حمزة خويا. ابراهيم بارك الله فيك. ابراهيم خبرني قفة رمضان واش فيها باش المواطن يماركي بستيلو. خاوتي ماركوه واش فيها قفة رمضان؟ ايه فيها الشكاره حليب، فيها قبصه فرماج، فيها بيدو زيتون، فيها البيشان في 5 كاشير، فيها جد عرب، فيها كريم الجاي. فكرني حمزة. ابراهيم ما تعطيش غير الماكلة، كاين الناس اللي ما عندهاش باه تبني. ماذا بك قفة رمضان دخل فيها نص فيها جغرافي، ندخل فيها الباربه. كاين شوف رمضان فيها نصفياج تراب، فيها نصفياج رملة، فيها نصفياج ملح، فيها نصفياج زيت الزيتون، فيها وصلوا تضحك على الشعب، تضحك على الشعب، ما تضحكش ابراهيم. بارك الله فيك ابراهيم، ما تضحكش. بارك الله فيك، ما تنساش ما تضحكش بلي فيها نصفياج نحن ندير لكم على التراب. القرمود، فيها القرمود. هذه ما يا صاحبي. لا حمزة والله المشاريع والله يستاهل، حمزة صلي على محمد، صلى الله عليه وسلم. الفلو حمزة انا باغي المشاريع اللي بيديرهم في البحر وهذوك. حمزة كيما تحب المشاريع هذه كملنا على قفة رمضان. فيها الشمه ولا ما فيهاش؟ الشمه واه فيها الشمه، فيها فيها حمزة فيها. جي قول كاع شتا فيها، كمل لنا شتا فيها. اخي حمزة. نعم. في سي حمزة ما نزعقوش والله من قلبي، والله لا من قلبي حمزة. لا لا مانيش نزعقو، كيف نزعقو حبيبي، لان من هذا الفياج رمرة في هذا. اخي حمزة يا عربي يقول الشيخ بيه. والله العظيم لا كراني رئيس البلدية. ابراهيم مازال الحال، مازال راك صغير ابراهيم، مازال راك صغير في عمرك 24 سنة، ما راحش عليك الحال. لا تجي عليا رئيس البلدية كيما تجي عليك ايه ولا مقابل البلدية تجي عليا ابراهيم. والله ابراهيم شوف اللي راهي عجبتني فيه عنده la taille تاع maire الدواره، والله la taille عندك الا تاع maire، اقسم بالله يا الدواره و la taille تاعك لا maire كيما ال maire تاعنا داير كيما انت، اقسم بالله يا ال maire تاعنا انا سيبو ال maire كيما انا، يسيبو ال maire كيما انا والله ما يسيبوه، اقسم بالله ما يسيبوه. والله العظيم كون نديها maire يا النعنوعي لا درت له برويطه وقلت له غرس ال gazon. شحال تخلصني؟ شحال نخلص؟ شحال تعطيني؟ الخلاص شحال تخلصني؟ الله يحفظك. والخلاص شحال تعطيني خلاصه؟ خلاص الله يحفظك. ما سالي ابراهيم كون انت تكون maire ابراهيم، المحنة هذه تخليها ولا اضرب يدك، المحنة تخليها ولا تقلعها ابراهيم؟ نحن اضرب يدك والزكر وطرحنا. منحه ابراهيم شحال تعطيني؟ شحال تخلصني؟ اسكت عليا ابراهيم كون تكون maire. خليني كي نقول شحال يخلصني وشحال يخلصني دراهم. ابراهيم دراهم شحال؟ ابراهيم المحنة تخليها ولا تقلعها ولا تزيدهم؟ جيبها نقلعها. المحنة تقلعها ابراهيم، الشعب ما يفوتش عليك، الشعب هو الرقاد والخلاص. شو حمزة؟ المحنة ما تقلعهاش ابراهيم، الشعب هو الرقاد، قول لهم نزيد لكم فيها. لا تهلا لا خلي شي يهضر. لا المحنة ابراهيم زيدها 100 مليون للواحد ويخرجوا كل يوم. والله لا ليشان ابراهيم يخرجوا كل يوم، ماشي من شهر لشهر. فيها دراهم الحنة وفيها والله لا فيها. ابراهيم ماشي قلت لي ندير لهم la piscine على شط البحر فان؟ وندير لهم la piscine ونزوق لهم الحية وكل حيه نزوقها لهم. ابراهيم la piscine ديرها على شط البحر ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. والماء مين تجيبو؟ ان شاء الله. ابراهيم الماء مين تجيبو كي دير la piscine على شط البحر؟ الماء مين تجيبو؟ جنتاه راح جنتاه. شوف غادي نستيكيها ماشي نكذب انا يا حمزة. ربي انا كي نقول لك والله الا استيكيتها والله نقول لك حاجة وديتها maire، والله العظيم يا ذاك المضرب الا رجعته جنة حمزة. ابراهيم انت كنت تولي maire، انت كنت تولي maire تخلص بالشهر ولا بالنهار ولا تخلص بالساعة؟ يا ودي انا ما نخلص ما والو، انا كاين الداعمين وانا من نحط ال live لداخل في البلدية حرمتي الداعمين لو يجوا غير رواحهم. بلديه التكفيس برا في البلدية. من نهضر كيما هكا بالميكرو ونهضر في البلدية وندير لهم الاحاديث والله الا امنوا، والله ما تامن الدعوة كنردها. ابراهيم برا في البلدية ما ديك البلاكه قلاحه من الشعب والى الشعب، اكتب جولة رسمية. الناس يعرفوا لك جولة داخل في البلدية. حمله التكبيس. لا حزب التكبيس، ودير فين حمله التكبيس كما ما يديروا الحملة تاع الفوت، انت دير حمله التكبيس. وحزب ثاني، حزب تيم الشاوي، حزب كاين الاحزاب، حزب محمد الشاوي، حزب ابدال، احزاب متفرقة. ديري ديك انا في المكان. ايه حمزة والله السؤال اللي ما سالتهش في la mairie تيخدم ابراهيم. لا نعنوع. واه الصباح هذاك اللي حسبناه في ال live معنا ولا داخل في ال live ويهدر الحاج. يا انا فاني بنديها ميرة. او انا فاني ندير سبك، انا فاني انا فاني مرشح. شواله شواله سمعوا ولا لا هبطوا عليا انا. واه هبطوا لا دليميت لا ما ديهاش maire خويا. انت وين قاري؟ انت وين قاري؟ ومن قاري انا ثاني روح رسلي ال gazon. دير limite ولا نزلوها. انت راك انت تعطى لك برويطاك خدام في البلدية، شدك لل mairie. انت عندك la taille تاع mairie. عندي la taille تاع mairie. وقف نشوفك، وقف نشوفك، وقف ابراهيم برد له، وقف وري له شو ابراهيم ديك الدواره تاع ذوك اللي غير ياكلوا في البلدية وراقدين. وري له شو la taille ابراهيم، هذيك la taille راك بيدير بها mairie. هذيك والله ما نديرك تاع عساس في البلدية، والله عساس في الباب برا والله ما نديرك. نوض ابراهيم وري والله يا حاج خويا 4 الصباح من يجي داخل البلدية واحد يحق له يطيع لداخل. وري له شو ابراهيم la taille، وري له شو la taille تاع ال maire. ابراهيم بنيك هدرت شو معاه، وري له la taille تاع ال maire. لا تشوف ابراهيم، وري لا تشوف la taille، وري لا تشوف la taille. نوض شو نوض. ما شاء الله، خمسة في عينك، خمسة في حاسدين عينك، يحسدوا حمزة، يحسدوا في كل شيء. خمسة في عينك. شوف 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 شوف، خايف لي دورنا القصة على بالك، انا شايف. شوف ها ال maire تاعنا من الحق لا نشوفوا كاع les côtés. هذا منتخب من طرف الشعب مهم. شوف هاكا والكرافاطه، شوف ها فهاد الدراهم يدخلوا هذيك الخزينة، يوري لك في الخزينة باللي والله واحد ما يديها. هذه la taille تاع قماركي، هذه la taille تاع قماركي، هذه la taille تاع قماركي، ما تجيش عليك البلدية، la taille تاع قماركي. يا والله انا تجي لي البلدية والله ما تجي عليك حاجة. والله عنده la taille كيما ذاك الرئيس تاع هيك كيم يونغ جونغ هونغ هذاك تاع. اسكت حمزة، خمي يبومباردي، اسكت خمي يمحينا من الارض يوصلونا الهضرة. يا راه داير live. اختي اختي ابراهيم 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 قول له عندي la taille تاع كيم هونغ جونغ يونغ هذاك. عندي la taille تاع كيم هونغ جونغ هونغ. يا اسكت ابراهيم سيدي بومباردينا، هو قسم راك تشرب ليها. فاتي شكرا. شكون سيدي شكون سيدي بومباردينا؟ هو ذاك السيد مريض ابراهيم، هو ذاك الرئيس تاع تشيك تاع كوريا الشمالية ولا الجنوبية، قال لك ما يعرف حتى واحد. Accepté. اسمع بلينك، اسكت بلينك، اسمع لي نعنوع، اسمح لي بانه بصفته راه maire، خلوه يخطب علينا باللغة العربية، يخطب علينا باش ننتخبوه، ما كاش اللي قاطعو وما كاش اللي يهدر هو باللغة العربية، يخطب على الشعب وراه رئيس. تفضل مشكور. السلام عليكم. عليكم السلام. اخواتي الكرام، سنكون هذه المسألة إن شاء الله بحول الله، سنكون رئيس البلدية تاع بلدية حجاج بوسكي ولا مستغالم، والوضعية تاعي أنا سنكون رئيس البلدية، واللي ما بغاناش واللي ما حبناش ما عندنا ما نديرو له، وتحيا أنا ونكون رئيس البلدية إن شاء الله، وإن شاء الله وتحيا حمزة سيدمو، وتحيا النعنوع، وتحيا بلينك. وانا سنكون رئيس البلدية تاع بلديه حجاج بوسكي ولات مستغالم، وان شاء الله كاع اللي راه كاع اللي ما بغاناش يدز معاهم. انايا عندي والله يهدر كيما سلال، والله يهدر كيما البلدية ردها في ساعة، وان شاء الله نقول لك يا النعنوع نعطيك البرويطه وتروح تغرس الزجوج. استوردت. مرحبا بك. كلهم استوردت. لأن لك وخطب الشعب، يعني هضرت على الشعب شنو غادي يدير لهم. الشعب خاوتنا، سكتوا وربي يعطيكم الصحة إن شاء الله، ونكونوا بهذا المحتوى تاع رئيس البلدية في بلدية حجاج بوسكي ولا المستغالم، ونكون رئيس البلدية إن شاء الله، وبالمحتوى تاع الشعب هو اللي يحكم، وإن شاء الله الاستقبال تاع البلدية نكون انا ان شاء الله، وربي يحفظكم ان شاء الله، وربي يعطيكم الصحة. براي مادامك في البلدية ويصمتوا لك، قول لهم يديروا لنا box مادامك داخل في المقر، وتضربونا في ال box كيما راكم، قول لهم يديروا box مادامك في البلدية داخل. وما تنساوش من ديها رئيس البلدية ديروا دودانه عند الترعه تاع حمزة باش يدخل بال l'auto direct، باش الا تكلمت الدراجات تكلم داخل direct. بارك الله فيك. ما تنساوش ان شاء الله ذكروا يعني ابراهيم. ديروا له الدار ان شاء الله، الدار داروا له السكنة تاعو ان شاء الله. برايم. ان شاء الله، يا ان شاء الله بحول الله. برايم، شكون اللي يديروا الشوفير عندك؟ شكون اللي يديروا الشوفير عندك؟ الشوفير هو الاخطار الاخير. وبالنسبة للمحتوى، محتوى الرئيس البلدية هو النعنوع، نديروه شوفير تاع تراكتور. جانتليمان، ارحب يا جانتليمان، ارحب. راس الجزور كاع. كاش البرويطه صاي زدت تقرا. جانتليمان، ارحب يا زميلي ابراهيم. شو حمزة، هذا رئيسنا، وكل واحد يسال عليه سؤال، يعني كل واحد سؤال باش ما نخلطوهش، باش يكون يكذب. السؤال زميلي ابراهيم، السيد الرئيس ان شاء الله، يعني في البلدية ماذا تخدم؟ يعني واش تخدم، نساء، رجال؟ يعني انا ان شاء الله بربي في هذه المسالة نخدم النساء، الرجالة، كاع الناس، كاع اللي راهم قاعدين، كاع العمال اللي راهم قاعدين نخدمهم ان شاء الله. والسكنه لمن تعطي للمطلقات السكاني بزاف، ولا للرجاله، ولا للمطلقات؟ شكون اللي يدي قوي عنده الحق؟ انا كاع يدو سكاني، المطلقات، الرجالة، كاع يدو سكاني. هاي خلط. نعنع سؤال، زيد كمل. المقران شنو الدور تاعو عندك في البلدية؟ اسكت. المقران شنو الدور تاعو في البلدية؟ المقران ندير له كرسي يقعد عند الباب. شنو يدير؟ عساس. يعس الشعب، يعس على الشعب. واه. بارك الله فيك، بارك الله فيك. شحال شنو نوع السيارة اللي تكون عندك كي تكون maire؟ شنو السيارة اللي تركب فيها؟ انا يا ان شاء الله بربي لك نقول لهم السيارة. غادي ديك installation ما تقلعهاش، خليها راكبه، خليها ضربه واحدة، مازال الليل طويل. نقول لك نقول لك اخي حمزة، شا تكون عندي سيارة للرئيس البلدية تاع بلديه حجاج بوسكي ولاد مستغانم، تكون عندي روج روفل. شاهي؟ الروج روفل. روج روفل. رونج روفر، الله يبارك. وندير شوفير معايا. شكون؟ الشوفير هو من يكون رئيس البلدية، الشوفير هو كاع اللي يكون يسوق، هو ندير الياس. والله لك في قلبي هذا خويا حمزة يخاف. صح. والله الا درت الياس. سمير الروسي ما تعطيلوش مسكين، سمير الروسي يعطيلو chambre ما يبيع الاحشاب الداخل في البلدية. شهي سمير الروسي يعطيلو في الادارة ما يبيع معكم الاحشاب. اصحاب الادارات، شوف المناطق تاع، شوف نبدا هاد السبيطارات، نردهم حاجة. حمزة راك حاسبني راني نزعق. لا انا عارف، والله ما راني نزعق، راني من قلبي والله. الا l'ascenseur درتها لداخل باش يطلعوا في السما. الله يبارك عبد الله يبارك، ما شاء الله. مكالمة، اسمح لي. واه صح بوكر، صح. هم قال لك بوكر كاع لصقوا تصاويرو في الحيط، راهم بيرشحوه. قال لك سمعوا ابراهيم، هم داروا كاع تصاويرو غدوه فاني يرشحوه. ما كان لا بوكر لا والو. روح انت فهم مع هذا الشعب. قال لك سمعوكم تهضروا. ها البلدية قال لك والله لصقوا تصاويرو في l'école، والله قال لك غدوه غير باك. هذه اللي ما نبغيهاش بلينك، كي نهضروا في ال live على حاجة ينوضوا هذوك تاع بوسكي. او بوكر دير ميرو تزعق عليا. عنده la taille، ما نكذبوش. لا la taille عنده، هم يدخلوها ب la taille دروك. عنده الدواره، عنده الدواره، عنده الدواره. اذا هدرتوا من هذا المنبر الناس اللي لصقوا التصاوير تاعو قولوا روحوا يقلعوهم tout de suite. نعنوع. واه قلنا اخر كلمة. هدروا على بوكر. اخر كلمة راهي مخلطه بيناتنا. شا تختار بوكر ولا تختار بوكر ولا شا تختار؟ كلمة مخلطه بيناتنا. ديروا التحالف، ديروا التحالف. خذنا ديروا لنا les commentaires من تحت كاع. برايم ديروا التحالف بيناتنا. نعنوع شا تختار؟ انا نشوفهم مش يقولوا لا بوكر تاع على هنايا. شوفوا التصاوير اللي راهم معلقين بزاف. يا راه عندي كاع بوكر بوكر زكروت زكروت يا بوكر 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 بوكر. تحية زكروت، تحية زكروت، تحية زكروت. بوكر بوكر. راه كاع بوكر. يا زكروت ما كانش يبيع كارانتيكا. انا راهم معايا فاني، قال لك فاني نعنوع، فاني تصاوير راهم لاصقينهم. لصقوا كتاب انا نعنوع. والله لا، اعداء النجاح تاع زكروت ها هما لا بدا يبانوا. هذيك ابراهيم اخويا شديد من حسدو. وانا فاني باغي نترشح اسيدي، انا فاني باغي نترشح. كي ترشح هذه ابراهيم هضر مع ربي، هضر مع برد كان في قلبك. هذا الشعب هذا على بالك، هذا كاع مو الشعب على بالك مع الواقف وابراهيم هذا. وانا فاني باغي حمزة، وانا فاني باغي. سكتشو سكتشو ابراهيم يحمر الله، سكتشو بيقلع، سكتشو على بالي بيقلع. هضرتشو مع هذا قلبتشو كاسكيطه قلبتشو. نعنوع. شارك باغي بوكر ولا زكروط؟ انا اللي باغي نديها انا. ما تقولش انا. اختار. شارك باغي بوكر ولا بوكر؟ الا ماشي انا بوكر. يا ما تقولش انا، ما تقولش انا. شارك باغي زكروط ولا بوكر؟ بوكر انا هضرت معاه وقال لي بنعطيك خدمة شابه. لا قال لي ندير لك، اهدر لي ما تقلبليش. شارك باغي بوكر ولا زكروط؟ زكروط. انا راني باغي بوكر. بوكر قال لي ندير لك خلصه شابه ونجيب لك الشمه. راني باغي بوكر. قول له راه حصل لي غير في بوكر. قول له شارك باغي. انت شاك باغي بليك؟ انا ظالم ولا مظلوم؟ بوكر زكروط. حمزة شارك باغي بوكر ولا زكروط؟ انا بوكر ما عندي ما ندير به، انا بوكر ما عندي ما ندير به، ما ولا قاري لا والو، وما لا لا لا, لا زكروط ظالم ولا مش ظالم ولا مظلوم. كما قال لك حنا كاين عندنا كلمة ما نوفوش. هيا كاع انت عندك مع انت لك حسد انت وزكروط، وكاع نقولوا تحيا زكروط. هذه هي تحيا زكروط خاوتي من تحت كتبوا زكروط. قولوا كاع تحيا زكروط. نعم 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 لا لا انت ما قاري ما والو. ابراهيم قاري خويا، دراسة الوسط قاري، دراسة الوسط تربيه قاري. انا فاني قارية. قولوا تحيا زكروط مع النعنوع، قولوا ديروا خضرة على النعنوع تحيا زكروط. بين نديروا التحالف انا وبوكر وندوها له بالسيف الذراع. بين نديروا التحالف. تراك جاي مع بوكر، قلت له قول تحيا بوكر. حمزة صاحبي راه بعيد، اسمح لي دقيقة. ابراهيم شاوله قرا شاوله النوع الدراسة اللي قريتها خويا، ال niveau تاعك قول له بال niveau هذا شو. 3 ايام وقريت في ال lycée، وقريت في l'école تاع دوار باكر تحت، وكنت بكري في الدوار. قولوا شحال من عام، قولوا شحال من عام كاع، قولوا شحال قريت من عام. قريت في l'école تاع بن حراث. شحال من عام؟ l'école تاع بن حراث. ابراهيم قولوا شحال من عام كاع، قولوا شحال من عام. وقريت في l'école تاع بن حضري. شحال من عام احوايج ابراهيم؟ قولوا شحال من عام. 5 سنين قرايه كاع من lycée 5 سنين قرايه. 5 سنين قرايه حمزة. ها يديها لك صافي، قاري السنة الخامسة يديها لك. انا نديها، انا كي نقول لك باللي نديها لكم من هنا. قاري شوف هو كيما يديش تاع الناس، هو كيما يديش تاع الناس. شوف اسمح لي نهدر. هو كيما باش يدي تاع الناس وتعرفوا باللي يحكم بالعدل زكروت. قاري 5 سنين، قاري 5 سنين، قال لك نحكم البلدية 5 سنين. ما عندوش النفاق. سمعت عندها اختبارات في راسها. نقول لك كلمة نديها صباح لله رئيس البلدية. عنده النفوذ، عنده النفوذ عليك، ما تقدرش تاكل في روحك نعنوع راندي وفوطي عليه ولا خدم عنده ويعطيك سكنه. واسكت. واه الا يعطيني السكنة نخدم. اسكت وك البلدية كاع داخله بعضها بعض، ادخل انت يا فاني تحت ودخل تحت المير ولزليه هو يريقلك وكل شيء في السماء كيما راهم يديروا. انت على طلع تقول له انت وين انت ماكش قاري كاع. طيب راني معاك زكروت، بصح ديرني معاك نخدم معاك في البلدية. يعطيك في الباطمات ان شاء الله. شدير وتعطيني نخدم معاه البيرو. يعطي لك سكنه في الجزيرة في وسط البحر، يعطي لك. حتى واحد. شحال ابراهيم؟ نعنوع قولوا لي كتعود تصاوير دروك وقت سويتي كتعود تصاوير. السيد الرئيس ما تعيطش باسمه، ماشي صاحبك ومشي مدرسه. السيد الرئيس انا راني معك. ابراهيم غادي. خليني ابراهيم اسكت. ابراهيم شكون اللي فتحوا لنا ال double ست وردات، فتحوا لنا ال double ومن بعد نهضروا. فتحوا لنا ال double رانا لاصقين، فتحوا لي المير ال double. ابراهيم شكون اللي ديروا؟ شحال الساعة؟ 8:15 12. ايه ابراهيم شكون اللي ديروا جوامير عندك؟ نديره جوامير. ايه ارجع تشوف هذه. ابراهيم سكت علينا نعنو عندك جوامير انت شواكي لاصو ما يديركش. ابراهيم اللي راجل يهدر. سيد الرئيس نختار الصلبة تاعي، نختار زوج من الويليس وزوج من البوسكي وثلاثة من سيدي علي. نعم ابراهيم لازم اختارهم ما يكونوش قاريين باه ما يخدعوكش. والتصويره انا ما نديرش les جوامير معايا، ندير كل واحد وحده، اللي يدخل ياكل وحده ويخرج ياكل وحده، ما ياكلش معايا. التصويره نديرها وحدي. ولاد البيشان شي يخدموا في البلدية. ها؟ ولاد البيشان شاهي؟ ولاد البيشان والله ما سمعتك حمزة. ولاد البيشان والدقرب والعيد السيس وكريم الجايح شي يديروا في البلدية؟ هذه خطيرة حمزة، يسيقوا. خليه يكمل، خليه حمزة، خليه يكمل، خليه شاشره. ماذا بكم ما تكبروا به السيد الرئيس، ما تداسروش، هذا مير سيد الرئيس. واه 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 جماعة عطونا شوية كبيس، جماعة عليك كيف شوية كبيس. قال لك ولاد البيشان يديهم الحبس واقيلا، لازم ندبروا عليهم ونضروكم مساكين. حمزة هو التقرب. اسمح لي ابراهيم، الرب يسمح لي حمزة، سمحوا لي المشاهدين، سمحوا لي بالمقاطعه دقيقة ابراهيم دقيقة. هو تاع شكون جايبها موراه نعنوع، والله لا كيما نقول لكم الدقرب قسما بالله لا جايبها موراه وراه حاسده. هضر عليه ابراهيم قول له واش ديرها كي ترشح مير. قال محزين ونعنوع نعنوع. تامن حمزة باش تامن باللي انا صحيح معروف. انا الخميس الجاي ان شاء الله راني عارض غير ديكاتيره، وراني عارض les bourgeois كبار، وراني عارض الرياس، وراني عارض الميراوات، وراني عارضهم l'anniversaire عند ابراهيم. واش رايك نريي عليك ما ديرش l'anniversaire تاعك في ديك الصاله؟ واش رايك دير l'anniversaire تاعك في البلدية الداخل باش هكا يكون عندك جمهور؟ لا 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 لا، راني دايرها عند بومبوم، راني متفاهم معاه. اونتوليجون لي ترومو اي توا لي ترومو. ميرسي سي لوا سي. سمعتوا شنو قال لك بالفرنسي؟ قال لك انت يا روح للبرلمان، قال لك راه كاين المناصب انت روح للبرلمان. وان شاء الله بربي راني عارض النعنوع، وان شاء الله بربي والله لا راني عارضك النعنوع الخميس الجاي، ما تنساش. ان شاء الله كبيرة ان شاء الله. وروح راك معروض النعنوع. عاود هذيك تاع فرنسي، عاودها صاحبي. اللي صحيح انايا ديكاتيره كبار كي دايرين، وجمعت معاهم في البلديات وجمعت في الولايات. ابراهيم صنف لي، ابراهيم صنف لي، ابراهيم في l'anniversaire تاعك هذه شحال تقفل من عام؟ انايا هذه l'anniversaire شحال تقفل؟ نخدم نقفل 11 عام. 11 عام. والعام اللي فات شحال كان عندك؟ انا كان عندي 23 والسنة عندك 11. ها؟ العام اللي فات كان عندك 23 سنة. واه. والخميس الجاي شحال يكون عندك في l'anniversaire؟ 11. ها؟ 11. واه. صافي شحال زدت من عام؟ شحال؟ صافي من العام اللي فات للسنة شحال زدت من عام؟ على 11 عام شحال فيها بلينك؟ او في 24. 24. واه. هذيك هي. رجال البرويطه وال تعرف الله، تعرف ما شاء الله عليك ابراهيم. تعرف ابراهيم عبالك انا عرفتك بلي والله صاحبي. ازيك يا محمد؟ ازيك؟ انا لا اسمع ابراهيم، زكرت ازيك يا محمد؟ ازيك؟ ايه خير منك ابراهيم، والله انا قابض البلدية مو خير منك. شو بدك مني؟ اذهب يا ولا اذهب. اللي ما سمعتهاش النعنوع. ايه ابراهيم. يا وعجبتني هذيك الكلمة بالفرنسي اللي قلتهم دروك. انا صحيح باللي صحيح بينت لهم بلي صحيح رئيس البلدية. قاري. قاري français، قاري français. monde ماشي قلت هذيك، عاودها. لا قاري حتى خاري. والله ما سمعتك يا بلينك. هذيك الكلمة اللي قلتها بالفرنسي هنا بينت الناس، انت رئيس البلدية وتحصيل وتعرف تهضر فرنسي. عاودها تشوف، عاودها تشوف. وعاود انا فرنسية، عاود انا فرنسي. نشوفوا لا قاري فرنسي ولا ماشي قاري، او انا قاري على فرنسية. بصح ابراهيم عاود تشوف فرنسي. هذيك الكلمة اللي قلتها باش الناس تعرف باللي صحيح انت رئيس البلدية. صح بينك احنا مسكين مغبون يدير كيف. ما عيطوا لي على بالك، ملي سمعوا به رشح روحو ما عيطوا. l'équipe ستوردات الحاج دودو جابوا المستغاليم، الحاج دودو رشح روحو في مستغاليم، الحاج دودو في شلف. عمي عمر فاني قال لك حمزة. عمي عمر او رشحوا رواحهم، اقبض انتظرك بلاصتك، هذا الحق انتظروك. خير. قولوا ما يقطعوا تصاويرهم، قولوا ما يقطعوا تصاويرهم. زدخلوا et comme ça c'est moi les comme moi يدخلوا les passés et comme chez les moi et moi et comme ça c'est les moi les comme moi c'est trop et comme moi c'est les moi. فهموا صار النعنوع، راك تحل في فمك، فهموا النعنوع. شكون هذا راه معلم؟ شا قال؟ قال لهم نديها نديها، قال لهم نديها نديها نديها. ولا على ميسة. قال لهم نديها. منير راه رايح؟ راه هنايا، هو رايح للدار. اقولوا بات عندك تاع الصباح. محمد الشاوي اكتب لي، شو محمد الشاوي لا كاين، اكتب لي محمد الشاوي. محمد الشاوي اكتب لي. ابراهيم حبيبي دايرة. اي يا منير ها. باش تقول نقلبوا جيريكا تاع بكري ونتمصاو نقلو. ابراهيم غدوه وهران ولا الحدادشه؟ غادي غدوه ولا في وهران. اوبا عمي مازال اكتب لي، لا مازال وهران ما فهمت معك والو. قول والله. والله غدوه الشباري خلطت، قاعد خلطت اخويا. ما يسافر رشحت روحها وبيتهبلونا دروك ولا كيفاه؟ ابراهيم قدم الاستقالة تاعك وخلاص، خليها لهم. دير غدوه قدم الملف وقدم الاستقالة تاعك. انا كي نقول لك كلمة حمزة مرة يمن فيما ما ندخل حتى واحد. انت براك تقول كلمة ما توفيهاش. واه واه واه. انا خاوتي الكرام كاين واحد الناس راهم طالبيني غادي نقدم الاستقالة تاعي دروك. ما نترشح مير ما نديها مير، نبقى نسوق الحمير. ما نديهاش مير صاي تربحوا. هذه هي. ما خصنيش انا اللي تالبني انايا. راهي ليكم. ما خصنيش اللي تالبني صاي ما نديهاش مير. والله لا نسوق الحمير دروك، ما خصنيش اللي يقول لي ديها مير. هيا نحط الاستقالة تاعي، روحوا راهي ليكم، هيا تربحوا. جماعة فوتوا عليا، جماعة صاي ابراهيم قدم الاستقالة، روحوا كاع فوتوا عليا، كاع جماعة اللي كانوا مع ابراهيم يجوا فوتوا عليا انا، بين نديها انا في بلاصة ابراهيم، ابراهيم قدم الاستقالة تاعو، بين نديها انا في بلاصتو، بين نولي انا مير. حمزة تبغي ما تبغيش الخير ابراهيم، او نوقفوا مع صاحبنا حمزة. هذاك ابراهيم كي قال لك الحاسي اللي يقوى فيه اليدين خلوه لغسيل الرجلين. ابراهيم صاحبي هكا داير، الحاجة اللي شاركوه فيها يخليها لهم، نستعرب به. ما يبغيش ابراهيم. لا لا بغيت نسقسيك خويا على حاجة اخويا. لا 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 ابراهيم الرزق تاع الوراثة ما عندك ما دير به خويا. والله والله العظيم. لا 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 والنعنوع يعرف يواسي البلدية، يعرف يديريجي البلدية النعنوع. هذه والله ما يعرف حاجة النعنوع مسكين. انا والله ما يعرف حاجة مسكينه. نعرف. ندير واحد يخدم معايا اللي قاري، ندير واحد قاري يخدم معايا. تدير واحد قاري، تبغي تدي الدرهم تاع الخزينة، راني عارف. هو الاقل بغى يصرفهم، بغى يدير la piscine على شط البحر، هو الاقل الدرهم تاع الخزينة بغى يخدم بهم. انت راك تحاول تديهم خويا. انت ما عندك لا ميكرو لا والو وتحوس تديها maire. انا راكم خالعيني، ميكرو وما عندكش كيما الناس وبغيت ترشح روحك. او من ربح نديها نشري ميكرو، نشري ميكرو، نشري كمبيوتر، نشري صوالح وكاع. مليون تكبيسه الله يرضي عليكم، وصلوها لنا مليون تكبيسه. سيد مريقل الاسعار ويضم مليون 10 ملايين للقرعه. سيد راه مريقل الاسعار ومريقل كل شيء جاي تخسر له فيها مالنا هنا. الياس هذيك شنو قلت ابراهيم؟ انت صحيح اعتزلت؟ واه صحيح. خير ليكم صحيح. جماعة اللي كانوا بيفوتوا على ابراهيم قول لهم اللي كانوا بيفوتوا عليه قول لهم فوتوا على نعنوع، قول لهم معليش وانا نعاونك انايا. تعتبر غش، تشويش، راك دير في الغش، تشطب. جماعة اللي راهم عند ابراهيم علاه تالبوه ابراهيم، علاه تالبوه يامس، على ما ديرش maire بحال علاه حتى لا هو خرج. انا كنت باغي هو يدير maire وهو اعتزل، قال لك انا بين نخرج زعما اللي راكم عند ابراهيم روحوا عندي دخلوا معايا وعاونوني انا وقفوا معايا. ابراهيم لا مخاط فينك دير geste. ابراهيم لا مخاط فينا اودي واقيلا راهم دايرين التحريف. ابراهيم راك هنا؟ راني هنا واه. صح. شنو قلت ابراهيم؟ تقول لهم روحوا معايا؟ قول لهم روحوا معايا، قول لهم اللي راهم عندك، قول لهم اللي راهم عندك روحوا عاونوا نعنوع، الا داها نعنوع نتهلا فيكم ابراهيم، نتهلا فيك انايا ان شاء الله. ان شاء الله. عيا صاحبي، عييت ابراهيم. اسمع ارجع اسمع، شتو اسمه شت استنى شوي، يحكي مالك، يحكي كيما راك يا ربي وين تخلص. هيا خوتنا، هيا بغينا ديروا لنا التكبيس. نعرفوا ورده تكبيس كل واحد ورده مالك بامك. اي ابراهيم هذا شنو نقول لك ابراهيم، واحد الحاجة، استنى شو ما تكوبيش دوب الخاوتي ذاك نخرج من ابراهيم. واه نعس ابراهيم. لا صح. استنى شو شت بالماضي راك في الكارت ابو عقاده ولا ما شتوش؟ استنى شو ما شتوش. بدي والله استنى شوف بعد شوية كاميرا محمد الشاوي بلينغ. واه حبيبي وريت شو راك حمزة الفيديو وري له وينه تاع الساعة اللي درناك تهضر ب l'anglais. واه دير ربي يوري له. ضربت ونقول له التليفون زرزر نقول له دير له خذ شفتوا الفيديو اللي طلعتها تاع الزكروت تهضر ب l'anglais. هاي ابراهيم شوف فيا مليح. بابلي احبك في الله. نحن عود ذلك. ذكروا ما تطلع حتى واحد. اسمع ذكروا واه احبك في الله. الله يسلمك. هو كي يقول لك احبك في الله قول له احبك الله الذي احببتني فيه. واه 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 يوسف واه. شنو يدير حمزة؟ شنو يدير حمزة؟